صلوا على محمد. صلى الله عليه وسلم. خويا توفى الله يرحمه. الله يرحمه. وينما مازال خو تجي اليوم مازال في الدلالين ياكل. عند هذا رحت للغسيري ما استقبلنيش، قالوا كي قلت لهم على البوا قال لك الطابله ما الطابله OK. النهار الاول مدوا لي عيادة خاسيري في باتنا، في ولاية باتنا. سمي العيادات كامل، العيادات كامل سميهم. ال3 ايام الاولى مدوا لي ال OK، قلت له le poids 180 منا، قال لي normal معليش. جيت للسبيطار قلت لهم جبت لهم ال OK، هاي اني لاولي سكانير، اني لا هنا اني لا، قال لك ما يحتاجوش سكانير. زاد بعد 2 jours والله رحت demandé في سكانير، رحت الغسيري هو الاول كاشاو لي مرة باش كي قلت لهم 180 دخلوا بين بعضهم، قال لك لا لا ما يفوتش. رحت لبوقلعه مع انه المريض راه في الموت. بوقلعه قال لي ما يفوتش، كاين هذا اللي من ورا السبيطار تاع الصحة ما يفوتش. رحت هذو كل قال لك ما يفوتش. فضل ربي وثم رجال خوتنا كيما اجتهدوا معنا، وصلنا واحد في عيادة بنوار هذه معايا. رحت وقلت لهم هاي التصويره ومديت لهم ال poids، ها واش كاين واش كاين. خرج لي الطبيب en personne، سما ولا نزكي على الله احدا. خرج لي الطبيب قال لي بوسيط، قال لي شوف، قلت له ها واش، قال لي تهز normal. قال لي شوف، قال لي راسو ندير له معايا، قال لي بصح الاخرى ما شكتش وكم معايا تسيو الا صلحت ولا صلحت. انا راسو قال لي ندير له ما عنديش مشكل. OK جيت هنا صايد فهمنا معاهم وكذا، قال نديرو la pression تاع سامي، سامي هزوه معانا ديناه، كي ديناه ثم خرجنا الفرمليه. مش حتى الطبيب فرمليه هذاك هو يمكن radiologue هذا والله الطبيب اللي قلت لك. قال لي هنا شاف تصويره، قال لي خرج لي للصاله يا بعده ما غيش دخل بيه، خرج هو على جالنا. الفرملي ذاك كي جا طلع في الصامي شاف، قلنا لا لا ما فيهاش ما فيهاش. الطبيبة تاع الصامي خافت على المريض تاعها، قالت لك ازرب هيا هيا نرجعوه parce que الحالة نتاعو كانت dégradée. رحنا كي قلنا annuler هذا الغدوه العشية رحنا لعياده النعمة. هبطت انا en personne بعد 5 عيادات ولا 6 خاصين تاع النعمة، فيها بال tatouage تهز زوج قناطر 27 كيلو، يعني مليح. هذه في ال poids scanner كامل يهز فوق ال 220 كامل 220. كي القطر هذا شنو نلقاوه 70. انا كي خويا قالوا لي ديروا ال position هذه parce que هو يديه normal يدير ال position هذه. كي جيت هنا l'hôpital درت له بالميترا، درت له ال position هذه لقيتها 60، déclaré ت لهم 65، مديت لي ساعة انا معايا. ça y est في الليل عيط لي ال radiologue هذاك اللي يخدم مع الراديو اللي كان وسيط، قال لي اهو منا وما كانش وما صلح. دقيقة طار هيا رحت عليه قلت له كيف زاد، عيط له صاحبي الله يذكره على خير، عيط له قال له اهو ما كانش وتاع الراديو مول الشي قال لك لا لا. après الغدوه من ذاك يا ها انسي راحوا ليهم قالوا لهم OK، زاد جا قالوا لهم ما كانش. كمل كمل. ومن بعد جات هذه تاع مدير الصحة وما بينيش شكون، جابوا ال OK من عند النعمة. عليه البارح ما قبلتنيش واليوم قبلت. اعطيني شو هو اللغز برك. هذه وجب في نفس الراديو نفس بنادم عاسل. كفاه البارح تقول لي لا لا وما نقبلش المرض تاعك، واليوم قبلته وداويته واليوم درت سكانر على صدره normal. هنا لازم تحقيق. نعمه واش توصلوا منير داروا لنا هذاك واش قالوا لنا، قال لك روح سني على خوك، هز l'admission تاعو وسني على خوك، يخرج من السبيطار طول تنتهي الصلاحية منه وجيبوه لنا حنا نعالجوه لكم. انتيا جيت قلت لك دير لي سكانير خويا، قلت لي لا لا سكانيري ما يهزش، كي نسني على خويا يخرج من السبيطار تولي تقدر تداويه وتقدر دير له سكانير. حتى هذه النقطة خرجوه وحدهم لما يسنيوا عنده. ومن بعد قعدت فيها امر مدير الصحة وذيك المشاكل، وخافوا تعود تكثر لهم البلبلة وتخلى الحية. جابوا لنا سكانير نظيف، تعب لاباس به، جابوا لنا سكانير تعب لاباس به. يعني الوقاحة ومن بعد يكتبوا.